الغاية من هذا الأمر هو استظهار أو إظهار المهارات والقدرات التي يتمتع بها طلبتنا، وكذلك إفادة الوفد الضيف بمجموعة من المعارف والثقافة القرآنية التي يفيدون منها في حياتهم العلمية والعملية. الافتتاحيات التي تكون عادة للمؤتمرات والندوات والمهرجانات التي تقام بالعتبة العباسية المقدسة من قبل بقية الأقسام. هذا النشاط اليوم نشاط مختلف وضمن الأنشطة التعاونية بين المجمع العلمي للقرآن الكريم وقسم العلاقات، وتحديدا شعبة العلاقات الجامعية، لاستضافة مجموعة من الحفاظ والقراء وإقامة محفل خاص لهم.